في العام 1761 بدأ العالم بيتر فورسكال دراسته، وتمكن من وصف 151 نوعا من الأسماك بأسماء علمية. بعد 7 عقود، وتحديدا في العام 1835، أضاف العالم إدوارد روبل 100 نوع آخر في أول أطلس لأسماك البحر الأحمر. طيلة أكثر من 2.5 القرن لم يتوقف علماء الأحياء البحرية عن دراسة البحر الأحمر. آخر تلك الدراسات القائمة نشرها الأسترالي هانز هاس عام 1994، وضمت قائمة لنحو 1248 نوعا من الأسماك. شكلت أنواع الأحياء المائية بالبحر الأحمر مجتمعا مذهلا ذات علاقات متشابكة فيما بينها. لن تدهش حينما ترى أنواع من الأسماك القزمية تنظف أسنان وحوش البحر دون أن تخشى من الافتراس. أسماك البروس، أو ما تعرف باسم سمكة الراس ذات السنتيمترات 5، تنظف فكي ثعبان المورينو، رغم أنها عدوانية وتهاجم الأشخاص الذين يقتربون من مخبئها في المياه الضحلة أو داخل تلك الشعاب المرجانية، فإنها تركتها تؤدي مهمتها في أمان. في حين ترافق سمكة ريمورا أو اللزاق القروش والسلاحف الضخمة بحثا عن بقايا طعام أو طفيليات محيطة بهما، تساعدها ممصات بمقدمة رأسها على الالتصاق بأجسامهم الضخمة. تختبئ سمكة المهرج أو النيمو بين شقائق النعمان تحميها من أي خطر قد تتعرض له. لم تشعر سمكة بايلوت بأي رهبة وهي تتقدم سيلكي شارك. علاقات اجتماعية صنعها سكان الشعاب المرجانية في دورة الحياة البحرية.